أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا سيدي لو نهرتني ما برحت من بابك ولا كففت عن تملقك لمن انتهى إلي من المعرفة بجودك وكرمك. إمام سجات اسكسل مولد يا سيدي لنگي گوپا لو نهرتني اگر يرس يري درگاه لا غيا ميون چوگ نرگنا ما برحت من بابك يري درگاه شديان نگنا غيا گرن چچسمين ولا كففت عن تملقك پروردگارا غیاز لغلن چسمین یری صفات ذکر باید پیشیدیان نگنا یری مدح باید پیشیدیان نگنا لمن تها إلي من المعرفة بجودك وكرمك چی از اسنا غیشید یا لبس یود معرفت چی معرفت یری جود و سخاوت نکرم نزنگی معرفت یود وأنت الفاعل لما تشاء پروردگارا یران گریکس بو بکھانی زادین تعذب من تشاء یراغا افراد چیا عذاب بو گریکس نرگنا عذاب بکھنین بما تشاء گچیس پیک عذاب بنسان كيف تشاء گتسوگ عذاب بنسان وترحم من تشاء دون يرى غريكس بأفراد كونك يرزرهم بيرغرهم بكنين بما تشاء غچيس بكرهم بنسان كيف تشاء غتسغرهم بنسان لا تسألوا عن فعلك پروردگارا يري لسيانوگنا يري كنسو سوال بكن ميد ولا تنازعوا في ملكك يري سلطنتنا يري حكومتي نزاع بكنش من تن ميد ولا تشاركوا في أمرك يري حكم يانوك ينسو شريك ميد ولا تضاد في حكمك يري حكم يزد نقيز ميد منافي ميد ولا يعترض عليك أحد في تدميرك دون يرزقا لشيء تدبير بنرقنا غاسو چك دي تدبير بك ينسو اعتراض بكن ميد لك الخلق دانچوك پيوت پون يري لغيود والأمر حكم پون يري لغيود تبارك الله رب العالمين مبارکنا مقدس دے پروردگار پو دے خدا پو کہ تمام عالم کنی رب و پروردگار انان. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن